أنا تايه من أول السنة والفاينل كمان يومين ومش عارف ألم حاجة وخايف أشيل حاجة. أنا أولى تجارة إنجليزي. أول حاجة بعد الشر وإن شاء الله مش هيكون في أي حاجة زي كده. تاني حاجة إن في وقت وخلاص، إن أنت اللي حصل قبل كده، فهو في وقت إن أنت تلم أي حاجة. بس دلوقتي أنت ما قدامكش الوقت غير اللي هو قبل كل مادة، سواء بقى يوم أو يومين أو 3 أيام. فأنت محتاج إن أنت في الأيام اللي قبل كل مادة تبدأ إن أنت تستخدم كل مادة وتظبطها. وهقول لك إزاي ترتب كل المواد وتبدأ إن أنت لو أنت حتى مش هتجيب فيها تقدير عالي جيد جدا أو امتياز، على الأقل أنت تنجح فيها وتعدي فيها بتقدير. في الغالب إن بيكون أول مادة هي مادة المحاسبة، سواء كنت عربي أو إنجليش. فأنت أول حاجة قدامك دلوقتي، لو قدامك يومين قبل الفاينل فأنت قدامك يومين قبل مادة المحاسبة. ده لو هي أول مادة عندك. محتاج إن أنت تعمل إيه؟ أول حاجة المادة أنت طبيعي ما فتحتش من أول السنة، فأنت لو عندك يومين قبل مادة المحاسبة هتقسمها على اليومين. اليوم الأول تاخد نص الشباتر اللي عندك تعدي عليها سريعا جدا، وتبدأ إن أنت تشوف إيه القوانين أو إيه المعادلات اللي عندك، وترتب إيه الجداول اللي بنعملها ورا بعض أو الترانزاكشنز اللي بنعملها ورا بعض. ده في نص الشباتر اللي عندك، وتقوم أنت حل عليهم يا اما من اسئله الدكاتره اللي هم بينزلوها ساعه كل محاضره، او وبينزلوها كمان وبينزلوا الحل بتاعها، او ان انت اي مذكره نازله بتاعه مراجعه بتكون ملخصه للمعادلات او للقوانين والحاجات دي كلها، وبتبدا ان هي تديك امثله عليها كمان. فانت امسك نص الشباتر وحل عليها. تاني يوم هتمسك نص الشباتر التانيين وتعملهم بنفس الطريقه. بس انت محتاج ان انت تبدا اليوم بتاعك بدري. يعني انت مثلا لو انت بتصحى متاخر، لا، في اليوم ده اصحى بدري شويه بحيث ان انت تستغل اكبر وقت في اليوم. محتاج ان انت تكمل باقي عدد الشباتر بنفس الطريقه، وبتبدا ان انت تحل عليها. بعد كده تحل على اللي انت عندك المنهج بتاعك كله. ده مثال لو انت عندك مثلا الشباتر، لو انت مش قادر تذاكرها كلها في يوم واحد، قادر تذاكرها كلها في يوم واحد وتلمها، دي مش مشكله. تبدا ان انت تاني يوم تحل عليهم كلهم على حسب ايه الطريقه المناسبه بالنسبه لك وايه الاسئله اللي تحلها. تحل امتحانات السنين اللي فاتت، دي اهم حاجه. اهم حاجه. وفي الفيديو ده بقول لك ان دي اول حاجه تبدا بيها. طب ليه؟ عشان لو مش معايا وقت تاني انا احل اسئله تاني، على الاقل اكون انا عديت على امتحانات السنين اللي فاتت وخدت فكره الاسئله بتيجي ازاي. حتى لو في اسئله انا مش عارفها اشوف طريقه الحل ازاي. يعني في ناس وهي بتنزل امتحانات السنين اللي فاتت بتنزل كمان الاجابات بتاعتها، او ان انت مثلا حد ما نزلهاش ابعت لحد من اصحابك قول لو انت حليت امتحان السنين اللي فاتت ابعته لي ان انا اتاكد من الاجابات وشوف طريقه حله عامله ازاي، وابدا ان انت حله بنفس الطريقه الاسئله اللي انت مش عارفها. حد يقول لي مثلا طب انا ازاي هعرف ان انا احلهم؟ طب انت اوريدي شباتر اصلا انت ذاكرتها وحليت عليها، لو على الاقل ان كل شابتر حليت عليه سؤال، عرفت بس الاسئله بيتحل ازاي. وطبيعي ما ينفعش تحل شفوي، مفيش وقت، وانت محتاج ان انت تدرب ايدك وتعمل تايمر وانت بتذاكر علشان تعرف السؤال انت بتحله قد ايه. لان ما ينفعش ان انت تكون اول مره بتحل فيها بايدك هي اول يوم امتحان. حليت امتحان السنين اللي فاتت ومعاك وقت تاني مفيش مشكله خالص، ما تضيعش اليوم، لا، ارجع حل اسئله تاني. شوف اي اسئله مذكرات او اي اسئله من امتحانات السنين اللي فاتت. يعني اقرب امتحان السنين اللي فاتت تحله هو امتحان السنه اللي فاتت. في امتحانات بتنزل السنه اللي قبلها او اللي قبلها، ابدا برضو حلهم مفيش مشكله. ده بالعكس بتكون في اسئله بنفس الارقام او بس الارقام مختلفه، بتبدا ان انت تاكد كمان على الحاجات اللي انت ذاكرتها. ده بالنسبه لمواد المحاسبه او اي ماده ليها علاقه بالعملي، ليها علاقه بالقوانين. يعني لو انت مثلا اول ماده عندك رياضه او من ماده الماثماتكس، اي حاجه مش هتفرق على حسب كل كليه بتختلف. برضو محتاج ان انت تعدي على كل شابتر وتشوف القوانين بتاعتها وتقوم انت ملخصها في ورقه، بالذات في الرياضه او اي ماده تبع الرياضه. ابدا ان انت لخصها في ورقه. يعني مثلا شابتر 1 لخصت كل قوانينه في ورقه، شابتر 2 في الورقه الثانيه، وهكذا. ليه؟ لان الورق اللي انت لخصته دون هتيجي ساعه الامتحان بالليل، يعني هتيجي اليوم اللي قبل الامتحان بالليل تراجع القوانين دي بالظبط، وكمان تراجعه وانت ماشي في المواصلات علشان ما تنساش وتحل كتير جدا. واصلا في الرياضه كل ما بتحل كل ما القانون بيثبت. انت خدت اول شابتر لخصت القوانين بتاعته، شوف عليه اسئله كده ثبت اول شابتر، اعمل كده برده مع كل الشباتر اللي عندك، هتلاقي ان القوانين بتاعتك ثبتت وانت حفظتها كويس، وكمان انت حليت كمان في نفس الوقت. طب لو انت الفاينل بتاعك برده قرب وانت ولا ماده من المواد النظريه فتحتها خالص، هتعمل ايه؟ اعتمد ان انت تمسك الPDF والاسئله. شوف قدامك كام يوم قبل الماده النظريه او قبل ما اي ماده من المواد النظريه. محتاجه منك ان انت تصحى بدري علشان تبدا عشان يكون معاك اليوم طويل، وبالتالي تقدر ان انت تنجز كميه اكبر، لان في المواد النظريه بيكون عدد الشباتر بتاعتها بتكون كبيره وكمان طويله. فانت هتشوف عندك كام يوم وتقسمهم. لو انت مثلا عندك يومين وهتقسم الشباتر بتاعتك على يومين، بعدين تبدا ان انت تجيب الPDF بتاعك بالاسئله. شوف على كل شابتر فيه اسئله ايه، او انت مثلا لو ما لقيتش مذكرات نازله فيها اسئله، ابعت الPDF بتاعك لشات GPT وقول له اعمل لي اسئله عليها. طب ليه؟ علشان ان انا احفظ او ان انا اذاكر باسئله، فبالتالي ما اضطرش بعد كده ان انا ارجع اجيب اسئله تاني. طب تمام، هتمسك اول شابتر وتجيب الاسئله بتاعته سواء كانت من المذكرات او من شات GPT، مش هتفرق. وبعدين تبدا ان انت تمسك السؤال والاجابه بتاعته وتحفظه، السؤال التاني الاجابه بتاعته وتحفظه، بس يكون فيها سنه فهم بسيطه، علشان الحفظ طبعا كله انت مش هتفتكره ساعه الامتحان، انت مجرد بس ان انت بتسترجع المعلومات. فبالتالي ان انت لازم لو انت حافظ بنسبه 100%
هتلاقي في حاجات كتير أوي سقطت منك، لكن لازم إن أنت تكون مدخّل سِنّة فهم بسيطة علشان لو في سؤال أنت ما عرفتش تفتكر الحفظ بتاعه من فهمك أنت تعرف تعبّر عنه بأسلوبك، وعادي بيمشّوها في الامتحان. المهم إن أنت تكون كاتب الحاجات اللي هي مطلوبة منك في السؤال، الكلمات المفتاحية اللي بتكون أساسية في السؤال يعني. هتعمل كده مع كل شابتر، أي بتطلّع الأسئلة بتاعته وجيب الحل بتاعها. طب تمام، كده في نُص اليوم الأولاني. بعد كده هتيجي نُص اليوم التاني تبدأ إن أنت تراجع الأسئلة دي تاني، يعني أنت كده المادة أنت راجعتها مرتين في اليوم، نُص المادة يعني أنت كده راجعتها مرتين في اليوم. تاني يوم هتعمل نفس النظام، بس ثواني، هتصحى برضه في نفس اليوم ده بدري شوية علشان تلحق إن أنت تحل امتحانات السنين اللي فاتت، ودي مهمة جدًا. وبرضه اعمل نفس النظام مع باقي عدد الشباتر، شوف الأسئلة بتاعته وشوف الحل بتاعها إزاي وذاكره، وبعد كده اعمل refresh كده سريع عليها وشوف المعلومات اللي وقعت منك، وخُد مثلًا rest في نُص اليوم ساعة أو ساعتين وارجع كمّل تاني. بس هاكمّل بإيه؟ هاعيد الشباتر تاني؟ لأ خالص، هتبدأ إن أنت تشوف امتحانات بقى أو أسئلة عامة على الشباتر دي كلّها، وتحاول إن أنت تسترجع المعلومات بتاعتك. ما تعتمدش إن أنت برضه تشوف السؤال وتشوف الإجابة بتاعته، لأ، شوف السؤال أكنّك لسه أول مرّة بتشوفه واسترجع المعلومات بتاعتك. شوف إيه الحاجات اللي أنت فاكرها، إيه الحاجات اللي أنت مش اللي هي محتاجة تتّك عليها شوية كمان، إيه السؤال اللي وقع منّك خالص أصلًا ومش فاكر إجابته. دي الحاجات اللي أنت تأكد عليها بس قبل الامتحان. عارفة إن هيكون ضغط عليك كبير جدًا، بس خلاص ده الوقت المتاح بالنسبة لنا، فإحنا محتاجين إن إحنا نضبّط المواد في الفترة دي.